شلون حاسس حالك؟ ماشي الحال. بعيدك يا هاشم يا اخي، ما قصرت معي. وايدك عم تجرأك كتير، عم تدقف علي نقف وهيك. يا اخي بطني بطني بطني، بطنك عم يجعلني عم تتنطوط على اعراض الناس يا ابن الحرام، عم تتنطوط على اعراض البشر. مشان الله، مشان الله يا هاشم، مشان الله. ولك ليش انت بتخاف ولا الله؟ والله راح اتوب توبه نصوحه، والله راح اتوب توبه نصوحه، بس مشان هالكلمه، بس مشان هالكلمه يا وطي. اسمع ولا اذا برد بسمع باي قصه من قصص ولدت الحرام تبعك بالحاره، علي الحلال لا اذبحك. مو اخي الكبير لا اذبحك نمر. بسيطه يا اخي.